عليكم، كيف راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنيين. وما قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في قناتكم بنت الهمه والشان ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. خبرنا لنا اليوم على سارة رجيل وكارولين لتؤكد خبر طلاق سارة رجيل بالدليل. شاهدوا الفيديو. لك سمعتي بقى سارة رجيل طلقت؟ قلت لكم هذه السوشيال ميديا لعنة، هذه السوشيال ميديا لعنة كبيرة. كي قلت لكم وضربت بالمثل بشي ناس راهم عايشين في الخرا، قال لك راكي غايرة منا، وهي صح. هذه السوشيال ميديا اللي رانا فيها لعنة كبيرة، اللي ما راهي في الطلاق راهي في الخرا. طلقت معليش، مازالها صغيرة تعاود حياتها. اصلا علاش تعاود حياتها؟ دير كيما راهي دايرة اختها، طيارة تلبد وطياره تحط، النبي عليه الراجل يطيح لك البزازيل ويكبر لك الكرش ويزيد يكبر لك الكطيله، ياك ندبي عليه الراجل في هذا الوقت. اختي ديري كي اختك، طيارة تلبد وطياره تحط، تدخليها اشهارات المراكز السياحية. وصلنا نهاية الفيديو، ما تنسوناش ب j'aime و commentaire والاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد وحصري. نقول لكم مع السلامة.